ضرورية ذات العلاقة بمتطلبات الارتقاء به وبمستوياته وتضمين له الاستقرار والحياة الكريمة، وترفع من جودة ونوعية معيشته. الاستفادة من المتاحف كمراكز لإنتاج طبعا نعيش اليوم مساء يوم السبت 3 جانفي 2022 فعاليات برنامج حوارات أجيال ثقافية وبرنامج سطرات الجمعية يضم مجموعة من اللقاءات الثقافية التي ستفتتح الجمعية موسمها الثقافي بلقاء ثقافي. اللقاء الثقافي لهذا الموسم اتخذ موضوع التراث الثقافي في ظل الرقمنة، باعتبار الرقمنة هو التحدي الأكبر لهذا المجال المتعلق بالتراث. يشارك في هذا اللقاء مجموعة من الأساتذة الكرام والدكاترة الأفاضل المهتمين بالتراث، على رأسهم الأستاذ الكبير والباحث الكريم السي بوزيد الغلا، والأستاذ المبدع رئيس جمعية الأساتذة المجددين الأستاذ علي إيد صالح، وكذلك أستاذنا الفاضل عبد الله وتسلامت. طبعا نعيش الآن مجريات هذا اللقاء كما قلت من أجل أن نأخذ بتوصيات هؤلاء الأساتذة إلى جانب مجموعة من الأساتذة الحاضرين معنا في هذا اللقاء، من أجل أن يعمل أطر الجمعية وأعضاء الجمعية على هذه التوصيات من أجل تنزيلها على أرض الواقع، من أجل خدمة رؤية ورسالة الجمعية المتمثلة في صون وتتمين الموروث الثقافي الودنوني المادي واللامادي. مداخلة كانت دور المجتمع المدني في حماية التراث. أولا كنشكر جمعية أجيال للحفاظ على التراث الحساني والأمازيغي بإشرافي بالحضور في الأشغال هذه الندوة برنامج حوارات أجيال الثقافية، واللي كان لي شرف بالمداخلة حول دور المجتمع المدني في الحفاظ على التراث الذي كان محور متشعب، واللي كنتمنى من الجمعية أو الجمعيات الخاصة بالحفاظ على التراث أنها ما توقفش في هذا الخصوص لإجراء، لكن يجب الاستمرارية في هذا البرنامج من أجل الحفاظ على التراث وأيضا إحيائه. مداخلتي في هذه الندوة التي اتخذت لها عنوانا التراث والرقمنة، التراث الثقافي والرقمنة، كانت حول مجمل القضايا المتعلقة بالتراث اللامادي المحلي. بدأت المداخلة بتعريفات حول التراث والفولكلور والثقافة الشعبية والتداخل بين هذه المفاهيم، ثم الاتفاقية الدولية التي أطرت الحفاظ على التراث بأنواعه الطبيعي والمادي واللامادي. ثم انتقلت في مرحلة ثانية إلى التعريج على أهم الجهود التي رامت صيانة التراث الثقافي اللامادي بعموم المغرب وبجهة وادي النيل على الخصوص. وفي هذا الإطار ذكرت انطلاقة الاهتمام الرسمي بالموروث الثقافي بهذه الجهة بالاعتراف من طرف اليونسكو بمهرجان طنطان مقر طنطان كتراث عالمي لليونسكو عام 2005. ثم سنيت بالكلام عن أهم الأحداث الثقافية لزيفينمون كولتوريل في الجهة، سواء التي سجلت استطاعت أن تجد لها موطئ قدم في التصنيف على المستوى
الوطني وعلى على مستوى المنظمات الدولية، خص هنا بذكر موسم آسا المعروف حاليا بملقى الصالحين الذي اعترفت به الإيسيسكو تراثا عالميا. ثم ذكرت مجموعة من العناصر الثقافية التي هي الآن في طور عمليات التسجيل على مستوى اللائحة الوطنية وعلى مستوى اللوائح اليونسكو، اللائحة التمثيلية ولائحة اللائحة المستعجلة لليست باتريموني الذي يحتاج إلى صيانة عاجلة، لا سوفغارد اورجونت. في هذا الإطار تحدث عن القدرة، عن جنجا، عن غير ذلك، العواد بالنسبة لصبوية، إلى غير ذلك من العناصر التي تعكف مديرية الثقافة مدينة قلميم مشكورة على تسجيلها ضمن التراث الوطني أولا ثم التراث العالمي. ثم أنهيت المداخلة بالكلام عن الرقمنة كخيار استراتيجي وكتحدي قائم لا يمكن أن يقوم به الأفراد بقدر ما يمكن أن تقوم به المؤسسات لما لها من إمكانيات ومؤهلات تحتاجها الرقمنة. الرقمنة ليست مسألة بسيطة، تحتاج أولا إلى المقدرات والموارد، وتحتاج إلى حماية الحقوق، الحماية الإلكترونية للمنتجات، للعناصر الثقافية التي يمكن أن ترقمن أو تصل إلى الرقمنة. في هذا الإطار يمكن الاستئناس بجهود بعض الجمعيات على المستوى المحلي، لكنها غير كافية. والمديرية الثقافة، وزارة الثقافة في شخص مديرية التراث موجودة في الوزارة بالرباط، ومديريتها في الجهات الثلاث، لها جهد في هذا الباب، ولكن لحد الآن العناصر التي توجد حولها مواد وموارد رقمية تحتاج إلى كثير من الدعم وإلى كثير من الجهود. في هذا اللقاء اللي أقامته اليوم جمعية أجيال ودنون للحفاظ على التراث الحساني والأمازيغي. لربما الانطلاقة ديالي في هذه المداخلة غتكون منبثقة من اسم الجمعية، جمعية أجيال للحفاظ على التراث الحساني والأمازيغي، يعني الحفاظ على التراث. فما هذا اللقاء الثقافي اليوم اللي حضروه مجموعة من الكوادر اللي عندها ما تعطي في هذا المجال ديال الثقافة، يعني في هذه الساعات القليلة كان هو أبرز دليل على ذلك. الرسالة المتوخاة من هذا اللقاء اللي صراحة استفدنا منه بزاف ديال المعلومه اللي كتهم الشباب الودنوني، كتهم الشأن الودنوني، بحكم ان كما كنقولوا ودنون هي حاضره الثقافات ومتقرفين كما كانت من قبل. فلذلك يعني التوصيات المبتغات والتوصيات المتوخاة من هذا اللقاء الثقافي ما هي الا اننا نحاولوا قدر الامكان على اننا هذه الثقافه ديالنا نرجعوا لها ونعاودوا نحيوها، ويتم يعني ضخ دماء جديده في الثقافه، لاننا صراحه يعني حاسين باللي ولينا كنفتقدوا في هذا الامر. كذلك هذه رساله موجهه للمسؤولين على هذا القطاع، على انهم يحاولوا قدر الامكان على انهم يعطوا واحد الاهميه لهذا المجال، لان الحمد لله عندنا شابات طاقه، عندنا شباب اللي ما شاء الله بغاو يعطوا في هذا المجال. جمعيه ودنون يعني جمعيه اجيال ودنون يعني كتضم مجموعه من الشباب الغيورين على الثقافه، يعني بصنفيها الثقافه الامازيغيه والثقافه الحسانيه. فنتمنى من الله عز وجل على ان تكون واحد الالتفاته بسيطه لهذا الجانب ان شاء الله، ونتمنى الله التوفيق وشكرا.